بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، قبل أن ندخل في موضوع الدرس الذي سنسير فيه إن شاء الله على محورين. المحور الأول الكلام على بعض الآيات التي نسمعها من أئمتنا في قراءة القيام، والمحور الثاني الدرس المناسب للجلسة. قبل أن نتكلم عن هذا أود أن أهنئ نفسي وإياكم بل وجميع المسلمين بما من الله به من إطفاء الفتنة التي أثارها أهل الظلم والعدوان، والتي كانت سبباً في أضرار كثيرة ليس في المنطقة التي نحن فيها ولكن في جميع الدول العربية والإسلامية وغيرها أيضا، كما نسمع هذا من الأخبار. هذه الفتنة وهذه الكارثة العظيمة التي أصابت منطقتنا لا شك أنها واقعة بقضاء الله وقدره، ودليل ذلك قوله تبارك وتعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. ما أصاب من مصيبة، كلمة من مصيبة نكرة في سياق إيش؟ سياق أي شيء أيها النحاة؟ ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب. من مصيبة نكرة في سياق إيش؟ في سياق النفي. قال علماء البلاغة وعلماء الأصول إن النكرة في سياق النفي تفيد العموم، لا سيما وأن هذا العموم مؤكد بمن الزائدة في قوله من مصيبة، وهي زائدة بحسب الإعراب، أما بحسب المعنى فإن لها معنى عظيما، لأنه ليس في القرآن شيء زائد ليس له معنى أبدا. القرآن كلام الله محكم من كل وجه. من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، أي من قبل أن نبرأ هذه الخليقة، وذلك كما ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله تعالى كتب مقادير كل شيء قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. إذا علمت أنها بتقدير الله، فما الذي يترتب على هذا العلم؟ أرجو الانتباه لأنه سيكون على ذلك سؤال إن شاء الله. إذا علمنا أن هذه المصيبة بقضاء الله تعالى، فما الذي يترتب على هذا العلم؟ يترتب على هذا العلم شيئان. الشيء الأول أن نرضى بهذه المصيبة لأنها بتقدير الله،
وكل ما قدره الله فإن الواجب على المؤمن أن يرضى به. كلنا نقول رضينا بالله ربا، ولا يتم الرضا بالله ربا إلا بالرضا بقضائه وقدره، فحينئذ نرضى بهذه المصيبة ونسلم ونطمئن لأنها من قضاء الله تعالى وقدره. قال علقمة وهو من أكابر عبد الله بن مسعود رضي الله عنه في قوله تعالى: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه، قال: هو الرجل تصيبه المصيبة فيعلم أنها من عند الله فيرضى ويسلم. الشيء الثاني مما يترتب على هذا أن نعلم أن الله تعالى لم يقدر هذه المصيبة إلا لحكمة، لأنه ما من شيء قدره الله إلا وله حكمة بالغة قد نعلمها وقد لا نعلمها، ولكننا قد علمنا شيئا من الحكمة فيما قدره الله سبحانه وتعالى من هذه المصيبة والكارثة، تتبين فيما بعد. والدليل على أن كل شيء قضاه الله فإنه لحكمة قوله تبارك وتعالى: وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. فلما قال إن الله كان عليما حكيما علمنا بأنه لا يشاء شيئا إلا لحكمة، لأنه سبحانه وتعالى من أسمائه الحكيم، وهذا الاسم العظيم يقتضي أن كل ما صدر من الله من أمور كونية أو أمور شرعية فإنه لحكمة ولا بد. إذن هذه المصيبة العظيمة التي عمت الشرق الأوسط وغير الشرق الأوسط ناشئة عن قضاء الله وقدره. فما هو الدليل على أنها ناشئة من قضاء الله عن قضاء الله وقدره؟ أنت قائم بارك الله فيك. أحسنت. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. إذا علمنا أن هذه المصيبة بقضاء الله وقدره ذكرنا أنه يترتب على ذلك الأمر الأول إيش؟ الرضا بقضاء الله، لأن من تمام الرضا بالله ربا أن ترضى بقضائه، وإلا فما معنى كونك ترضى به ربا إذا كنت تسخط ما قضاه عليك؟ والأمر الثاني أن ذلك لحكمة، سواء علمنا هذه الحكمة أم لم نعلمها، لأنه أحيانا يكون الأمر المقضي غير معلوم الحكمة لنا لكننا نعلم بأنه لحكمة. الدليل على أن ما قضاه الله فهو بحكمة إن الله كان عليما حكيما، وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. فقول إن الله كان عليما حكيما يدل على أن ما شاءه فهو لحكمة. فما هي الحكمة التي نسمع عنها دائما؟ الحكمة التي نسمع عنها هي وضع الشيء في موضعه، لأنها مأخوذة من الإحكام وهو الإتقان، والإتقان لا يكون إلا إذا كان الشيء في موضعه، فكل شيء قدره الله فإنه في موضعه، لا يمكن أن يصلح في هذا الموضع إلا ما قضاه الله. كل شيء شرعه الله من واجب أو محرم أو مكروه أو مستحب أو مباح فهو في موضعه، لا يمكن أن يكون غير الواجب في محل الواجب أنسب من الواجب في محله. وهكذا بقية الأحكام، وهكذا بقية القضاء الكوني لا يمكن أن يحل محله ما هو أوفق منه وأنفع للعباد في معاشهم ومعادهم. فما هي الحكمة التي نتجت
من هذه الكارثة وهذه المصيبة. لعلنا نلتمسها جميعا، ولا تجعلوا الحمل علي وحدي في هذه المسألة. فما الذي تعرفونه من الحكمة في هذه الكارثة العظيمة؟ تفضل. نعم. طيب، أحسنت. يقول من الحكمة أن كثيرا من الناس عادوا إلى الله سبحانه وتعالى، عادوا إلى الله. لماذا؟ لأنهم علموا أن ما أصابهم فإنه بذنوبهم. كل ما أصابنا من المصائب فإنه بذنوبنا. ودليل هذا قوله تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وقوله تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا. الفساد ظهر في البر والبحر، وكلمة الفساد كلمة عامة تشمل كل ما يتصور من فساد. فمثلا الجدب أعني جدب الأرض وعدم نباتها، هذا من الفساد. فساد البحر بموت الحيتان وخروجه على الأرض اليابسة وإغراق المزارع وما أشبه ذلك، هذا أيضا من الفساد. الأمواج العظيمة التي قد تدمر السفن وتهلك الأموال وتتلف الأموال وتهلك النفوس، هذا أيضا من الفساد. ما سببه؟ بما كسبت أيدي الناس. ولقد قال الله عز وجل لأشرف الخلق حينما أصابهم ما أصابهم في أحد: وكثير منكم يعلم ما أصاب المسلمين في أحد. فقد استشهد من المسلمين في تلك الغزوة كم؟ 70 رجلا، وعلى رأسهم سيد الشهداء حمزة بن عبد المطلب عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحصل من الأذية لرسول الله صلى الله عليه وسلم ما حصل، فقد شج وجهه وكسرت رباعيته وسقط في حفرة حفرها بعض المشركين، وأصابهم غم بغم. قال الله عز وجل: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا. ما هي التي أصابوا؟ الأخ أسرع، هو صادق. التي أصابوا مثليها يعني في بدر، فإن المسلمين قتلوا 70 رجلا وأسروا 70 رجلا، وإذا ضفت 70 إلى 70 صار 140. والذي أصيب به المسلمين في أحد 70 رجلا. إذن أصابوا في بدر مثل ما أصابهم في أحد. يقول الله عز وجل: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا، قل هو من عند أنفسكم. يخاطب أشرف الخلق، قل هو من عند أنفسكم. إذن هذه المصيبة التي اجتاحت الشرق الأوسط لا شك أنها من عند أنفسنا بسبب الظلم، خروج بعض الحكام عن شريعة الله وتحكيمهم للقوانين والنظم المخالفة لشريعة الله، وفسق بعض الناس بالخروج عن طاعة الله من إضاعة الصلوات واتباع الشهوات وغير ذلك. هذه الأمور تغضب الخالق عز وجل، وإذا غضب الله عز وجل على قوم
فإنه سوف ينزل بهم العذاب المطابق للحكمة تماما. لما حصلت هذه المصيبة رجع كثير من الناس إلى الله عز وجل، حتى إننا سمعنا أن بعض الناس الذين كان عندهم من الفسق ما كان قبل هذه الكارثة بدأوا يقومون الليل ويصومون من كل أسبوع يومين، يومي الاثنين والخميس، وهذا لا شك أنه رجوع. وكثير من الناس أيضا تاب من الربا، كثير من الناس تاب من الغنى، كثير من الناس فكر في أهله وصار يراعيهم ويؤدبهم، اللهم إلا من كان قلبه قاسيا ميتا فهذا لا ينتفع، كما قال الله تبارك وتعالى: فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فإن من الناس من قلبه قاسي لم ينتفع بهذه الموعظة وبقي على ما هو عليه من مخالفة أمر الله ورسوله. هذه واحدة. يقول: في هذه الكارثة تميز الخبيث من الطيب. يقول: تبين الصادق في إيمانه من الكاذب، وذلك لأن بعض الناس استغل هذه الفتنة وهذه الكارثة في مآرب أبدى شيئا من ظواهرها، فتبين بذلك بعض المكنونات التي يكنها بعض الناس في حفيظة نفسه، وهذا الشيء معروف لمن تأمله في وقت هذه الكارثة. ثالثا يقول: من فوائد أو من حكم هذه الكارثة التي حلت أن نشاط أهل الدعوة إلى الخير، وذلك بما يلقونه من المواعظ والتذكير للخلق الغافلين، فإن أهل الخير كثرت دعوتهم إلى الله عز وجل في هذه الكارثة، بل إنك لتسمع في البيت من لا يعرفون شيئا يتحدث بعضهم إلى بعض بأن هذا الذي أصابنا ما هو إلا من الذنوب، ويكثرون بذلك من أجل ذلك الاستغفار والتوبة إلى الله عز وجل. ولا شك أن هذه فائدة عظيمة. نعم، أن الاعتصام الحقيقي الذي لا ينفصم هو الاعتصام بحبل الله، كما قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وأن الاعتصام بحبل الله وهو الإسلام هو الذي يجمع الأمة. أما الاعتصام بغير الإسلام فإن ذلك لا يفيد الأمة أبدا، ولن تجتمع الأمة على شيء اجتماعها على الإسلام أبدا. لما كانت الأمة تعتمد على النسب وعلى القبائل كانت متفرقة، كما قال الله تبارك وتعالى في ما من به على المسلمين أنهم كانوا على شفا حفرة من النار فأنقذهم منها، وأن المسلمين أيضا كانوا متفرقين فأصبحوا بنعمة الله إخوانا. فلا يمكن أن يجتمع المسلمون على شيء سوى دين الإسلام. الجنسية لا يمكن أن يجتمعوا عليها، ولهذا نعتبر أن الاعتصام بالقومية لم يفد الأمة شيئا، بل إن الأمة تمزقت في الحال التي يجب أن تكون متماسكة، في الحال التي يجب أن يأخذ حليمها على يد سفيهها نجدها تفرقت وتمزقت وصارت شماتة للأعداء، حتى إن أعداء هذه القومية صاروا يضحكون بها أمام العالم ويقول: انظروا إليهم تمزقوا وتفرقوا
وصار بعضهم يقتل بعضا ويسبي بعضهم بعضا. ولا شك أن هذه من الحكم التي يجب أن نتخذ منها عبرة، وأن يكون مبدأنا هو الالتفاف حول الاعتصام بالإسلام لا بأي شيء سواه، حتى نكون أمة واحدة لا فضل لعربي على عجمي إلا بتقوى الله عز وجل. نعم. يقول هناك أشياء مجهولة لكثير من الناس تذكر أو يسمع عنها لفظا ولم تعرف معنى إلا عند حصول هذه الكارثة، فإن الناس عرفوا معاني هذه المصطلحات وعرفوا كيف يستعدون لمواجهة المتصفين بها، وهذا لا شك أنه ثمرة جيدة. طيب تفضل. طيب بارك الله فيك. يقول عرفنا بهذه الكارثة حماية الله عز وجل ودفاع الله سبحانه وتعالى عمن شاء من عباده، فإننا كنا نتوقع أن هذه الحرب ستكون طاحنة وسيتلف بها أموال كثيرة وستهلك بها نفوس كثيرة، ولكن الأمر وقع ولله الحمد على أقل ما يمكن من تقدير. أليس كذلك؟ ليس هذا بحولنا وقوتنا، ولكن بلطف من الله عز وجل، حيث لطف بالأمة وحسمت القضية بسرعة، ولم يحصل من الهلاك والتلف إلا أقل ما يتصور. حتى لو أننا حدثنا أن المسألة ستنحسم بهذه السرعة لقلنا إن هذا خيال لا يمكن أن يتحقق، ولكن الله سبحانه وتعالى بلطفه حققه. عرفنا أيضا لطف الله عز وجل بما حصل من أمور نعلم أنها ليست بقوة البشر. ذكر لنا أن البقعة الزيتية التي ترسبت من تفجر أنابيب النفط كان منها كتلة كبيرة جدا واسعة عميقة كانت تهدد موانئ بلادنا، ولا سيما حينما قربت من محطة مصفاة الماء، وأنها عند القرب من المصفاة وتهديدها للمصفاة أرسل الله تعالى ريحا جنوبية دفعتها عن المصفاة مصفاة الماء وتفرقت في البحر وتمزقت. حدثنا بذلك من نثق به، ولا شك أن هذا ليس بقدرة البشر بل بقدرة الله تبارك وتعالى. إذن يتبين بهذا أن النصر عند من؟ عند الله سبحانه وتعالى، وأن الله إذا أراد نصر أحد قيض له من أسباب النصر ما لا يخطر له على البال. وقد قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. هذه 7 فوائد من الفوائد التي حصلت بهذه الكارثة العظيمة. وهذا الأخ هداية عنده أيضا حتى يظهر لجميع الناس أن الظالمين آخرهم في خسران. أحسنت، تمام. هذه حكمة عظيمة أيضا حتى يتبين أن الظلم مرتعه وخيم، وأن الظالم لن يفلح. وهذا والله عندنا قد وثقنا به تماما، لأن الله تعالى قال في القرآن: إنه لا يفلح الظالمون.
وهذا خبر ممن؟ من الله الذي يصدق مخبره، وهو أيضا خبر من قادر على إنفاذ ما وعد به، إنه لا يفلح الظالمون. وقال تعالى إن الله لا يصلح عمل المفسدين، فالمفسد لن يصلح عمله، والظالم لن يفلح أبدا. وإذا كان كذلك فإننا نثق بأن الظالم لن يفلح أيا كان من أي جنس من البشر، فإنه لن يفلح. ولكن يجب أن لا يغيب عن بالنا مسألة مهمة، وهي أن الله قد يملي للظالم ويمهله ولا يأخذه بسرعة حتى يلجأ المظلوم إلى الله حقيقة، وحتى يرتفع الظالم ويظن أنه لا يمكن أن يضعه أحد. إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته، كما جاء بالحديث عن النبي عليه الصلاة والسلام قال إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. وتلا قوله تعالى وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إذا علمنا ذلك فإننا ننتظر الفرج من الله عز وجل بإزالة الظلم عن كل مظلوم، سواء في فلسطين أو في أفغانستان أو في أي بلاد من بلاد الله عز وجل، لأننا نعلم أن الأمر كما أخبر الله إنه لا يفلح الظالمون. طيب في شيء أيضا؟ هذه المصيبة في حد ذاتها خير للأمة الإسلامية والمسلمين، ليس شر لهم كما يظن بعض الناس. كيف ذلك؟ لأنها جلبت على منافع كثيرة واستفادوا منها أشياء كثيرة تنفعهم المصالح. طيب، يقول أن هذه الكارثة العظيمة أفادت الأمة الإسلامية. ماذا أفادتها؟ أفادتها أولا الصبر والتحمل، لأن الناس ولا سيما الصغار عاشوا في ظل الأمن وفي ظل الرخاء، ولم يكونوا يعرفون هذه الأمور الضيقة المحرجة، فتعود الناس من هذه الكارثة الصبر والتحمل. ولا شك أن الإنسان إذا وفق بأمور على خلاف عادته التي يجري عليها اختبار الله لا شك أنه يستفيد. ولهذا جاء في الحديث عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه كان ينهى عن كثرة الإرفاه ويأمر بالاحتفاء أحيانا. وش معنى كثرة الإرفاه؟ يعني كثرة الترفه. ويأمر بالاحتفاء يعني أن يمشي الإنسان حافيا أحيانا لا دائما، من أجل أن لا يعود نفسه على الرفاهية دائما. أحسنت. يقول إن هذه الكارثة بيّنت دور شباب الصحوة في إنقاذ الأمة ونفع الدولة، وأنهم هم الذين ينفعون عند حلول الكوارث، بخلاف الآخرين الذين لا ينشؤون إلا في الظل. فإن هذه الكارثة بيّنت ولله الحمد ما لشباب الصحوة من القوة والنشاط والإسراع في إنقاذ الأمة. ويضرب الأخ مثلا بما جرى لشباب الكويت أيام المحنة، حيث لم يصمد ولم يبقى أمام هذه الكارثة إلا الشباب ذوي الصحوة الإسلامية. وبهذا نعرف أنه يجب على الحكام الذين مكن الله لهم من الحكم، يجب عليهم أن يراعوا هؤلاء الشباب، وأن يجعلوهم هم الذخيرة لهم، وهم العضد الأيمن والعضد المساعد لهم. لأن صديقك
من يصدقك الود عند حلول الكوارث. هذا هو الصديق حقيقة. فإذا عرف أن هذا الشباب شباب الصحوة العلمية الشرعية والصحوة العلمية الواقعية، لأنه ينبغي أن يكون الإنسان فقيها في شرع الله، فقيها فيما يقع في الأمة الإسلامية. ولهذا قال الفقهاء رحمهم الله: إنه من آداب القاضي أن يكون فقيها في الشرع، فقيها في أحوال الناس وواقعياتهم، حتى يطبق الشرع على الواقع. فأقول إن شباب الصحوة ولله الحمد تبين في هذه الكارثة وهذه المحنة أنهم هم الدرع الحصين للأمة، وأنه هو الذي يجب أن يكون لهم الدور الفعال في تكوين الأمة وتوجيهها. ولكن على هؤلاء الشباب أن يكونوا متخلقين بخلق النبي صلى الله عليه وسلم، وهو اللين والحكمة، كما قال الله تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فإذا كان عندهم لين وحكمة ورحمة بالخلق، وأن يجعلوا توجيههم ودعوتهم لا انتصارا لأنفسهم ولكن انتصارا للحق ورحمة بالخلق، حصل على أيديهم خير كثير، وذلك بسبب حسن القول ولطافته وسهولته. يذكر أن بعض الملوك رأى رؤيا فأزعجته، رأى أن أسنانه قد سقطت، فجمع الناس الذين يعبرون الرؤيا وقال لهم إنه رأى أن أسنانه سقطت. فقام واحد منهم وقال: يهلك أهل الملك، يموت أهل الملك. فأمر الملك بأن يضرب هذا العابر، قال: اضربوه. لماذا؟ لأنه روع الملك، قال: إن جميع أهلك سوف يهلكون، فأمر بضربه. ثم قام رجل آخر فقال: يكون الملك أطول أهله عمرا، فقال: أكرموا هذا الرجل. والمعنى واحد ولا يختلف؟ المعنى واحد، لأنه إذا هلك أهله قبله صار هو أطولهم عمرا، وإذا كان أطولهم عمرا لازم من ذلك أن يهلك أهله قبله. فالمهم أن الإنسان ينبغي له أن يستعمل الألفاظ التي تقرب الناس إليه، وأن يستعمل اللين بقدر ما يستطيع، ولا يستطل الأمر. صحيح أن الإنسان ربما لو أخذ الشيء بالقوة قد ينجح، لكنه نجاح مؤقت. لكن إذا أخذ الشيء بالرفق واللين ربما لا ينجح بسرعة، ولكنه في النهاية ينجح، ويكون نجاحه عن اقتناع المخاطب. والشيء الذي يأتي عن اقتناع ليس كالشيء الذي يأتي عن إكراه وسيطرة. الذي يأتي عن اقتناع يكون هذا الذي تخاطبه وتدعوه يكون عونا لك وداعية معك، لكن الذي يأتي عن قوة وسيطرة ربما لا تكون الفائدة إلا أنك كسرته عن هذا الأمر الذي كان يريده فقط، وفي غفلة منك قد يعود على ما كان عليه. طيب، هذه من الفوائد العظيمة، وهي أن لشباب الصحوة الإسلامية دور كبير في إنقاذ المجتمع والدفاع عنه، وأنه يجب على الحكام أن يراعوا هذا الشباب ذوي الصحوة الإسلامية
وأن يعرفوا قدرهم. نعم. يقول من فوائد هذه أو من الحكم في هذه المحنة ظهور المنافقين. وما أدراك ما المنافقون؟ إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. إن المنافقين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم. إن المنافقين هم العدو فاحذروهم. تأمل أن الله قال عن الكفار: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء، عدوي وعدوكم. وقال عن المنافقين إيش؟ هم العدو فاحذرهم. وهم العدو جملة خبرية معرفة الطرفين، تفيد عند أهل البلاغة إيش؟ تفيد الحصر، كأنه لا عدو للمؤمنين سوى المنافقين، وذلك لأن عداوتهم أشد وأغلظ وأنكى، لأنهم إذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. يلاقيك المنافق يسلقك بلسان من أحسن الألسن، كلام طيب لين، تقول هذا هو عضدي ونصيري، ولكنه إذا أدبر عنك كان عدوك. إذا لقيك قام يتكلم عن الإسلام والأمة الإسلامية وما يجب على المسلم وما يجب على المؤمن، فتقول هذا الرجل هذا المؤمن حقا. لكن إذا ذهب إلى أصحابه ورفقائه قال نهك على هؤلاء البسطاء، نلعب بعقولهم، إنما نحن مستهزئون. ظهر في هذه المحنة أو في هذه الكارثة أو تميز المنافق من المؤمن، وذلك بما ظهر من المنافقين من الكلمات والكتابات التي بينت حالهم. المؤمن ظاهره وباطنه سواء، والمنافق ظاهره معجب ولكن باطنه معذب، على العكس من ظاهره. ولهذا كان من آيات المنافق كما وصفه النبي عليه الصلاة والسلام أنه إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. إذا حدث كذب فصار باطنه خلاف ظاهره، إذا وعد أخلف فصار باطنه خلاف ظاهره، إذا اؤتمن خان فصار باطنه خلاف ظاهره. وهكذا المؤمن، هكذا المنافق دائما يكون باطنه خلاف ظاهره. وما رأيكم لو أننا وضعنا مسابقة فيما ذكر الله تعالى في القرآن عن المنافقين وصفاتهم من جهة أعمالهم وأحوالهم ومآلهم، 3 أمور. هل يمكن أن نجري مسابقة ونجعل لها أمدا في خلال 6 ساعات ولا ما يمكن؟ يعني بمعنى نطرح المسابقة الآن ونجري قرعة عليها في درس الصباح إن شاء الله. يمكن بعد يومين ما يكفي؟ الليلة السبت نجعلها إن شاء الله ليلة الثلاثاء، يمكن؟ طيب، إذن اعتبروها إن شاء الله مسابقة في المنافقين في 3 أمور. ما هي؟
صفاتهم يعني تشمل أعمالهم وأحوالهم، والثالث مآلهم. طيب، إذا إن شاء الله تجرى المسابقة على هذا النحو. وأما الجائزة فلا بأس أن تكون مجهولة، لأن هذا العقد ليس عقد عوض لا بد فيه من العلم بالعوضين. هذا جائزة، إن جاءك شيء كثير فهو نعمة، وإن جاءك شيء قليل فهو نعمة أيضا، لأنك لم تخسر شيئا، استفدت علما. على كل حال الجائزة غير مقدرة الآن، وربما تقدر فيما بعد، لكن إن شاء الله المهم تحصيل العلم. هل هناك شيء آخر؟ أن هذه المصائب التي توالت على أهل الكويت من القتل والتدمير وهكذا، ونحن من الخوف وبعض الأضرار، هذه كلها مكفرات للسيئات والذنوب. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والثمرات وبشر الصابرين. أحسن. طيب، يقول أن هذه المصيبة فيها تكفير للسيئات، فيها تكفير للسيئات، لأن المؤمن لا يصاب بأي شيء إلا كفر الله به عنه، لا يلحقه هم ولا غم ولا أذى، حتى الشوكة يشاكها يكفر الله بها عنه. وهذه نعمة كل منا يرجو أن يخفف الله من سيئاته، ونسأل الله أن يمحو عنا وعنكم السيئات. كل منا يحب أن يكفر الله سيئاته، وهذه المصائب التي ليس لنا بها حيلة يكفر الله بها السيئات. وهي إذا احتسب الإنسان الأجر من الله صارت رفعة في الدرجات. إذن فالإنسان إذا أصيب بمصيبة يكتسب بها شيئين: الأول أنها مكفرة للذنوب، والثاني أنه إذا احتسب الأجر على الله بها صارت سببا لرفعة الدرجات وزيادة الحسنات. طيب، ما شاء الله. اللي وراء أنت أخذت ظن، تفضل. صحيح. يقول من فوائد ومن حكم هذه الكارثة أننا عرفنا قدر نعمة الله تعالى بالأمن. لقد كانت المخاوف أو العبارات التي فيها الخوف تمر بنا وكأنها شيء بارد، لكن لما حصلت هذه الكارثة عرفنا الخوف وعرفنا قدر نعمة الله علينا بالأمن. وإلا فمن يصدق أن من الناس من خرج من بلده خوفا من الهلاك في بلادنا؟ ولكن بهذا عرفنا قدر نعمة الله سبحانه وتعالى. وقد نبه الله على ذلك في قوله: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. فنحن لن نعرف قدر نعمة الله سبحانه وتعالى علينا بهذا الليل والنهار اللذين يتعاقبان علينا إلا لو قدرنا أن الوقت كله نهار أو أن الوقت كله ليل. ولهذا من الحكم المأثورة أن بضدها تتبين الأشياء. أقول من فوائد هذه الكارثة أنه تبين بها من هو صادق التوكل على الله ومن يعتمد على الأسباب دون المسبب. كثير من الناس بهذه الكارثة نسي التوكل على الله وصار يعتمد على الوسائل أو على الأسباب الحسية الظاهرة، وهذا بلا شك نقص في التوكل وسبب للخذلان. ولعل الكثير منكم لا ينسى ما حصل لأشرف جند على وجه الأرض منذ خلق آدم إلى قيام الساعة
وهو النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه في غزوة حنين، حين اعتمدوا على كثرتهم وأعجبوا بها وقالوا لن نغلب اليوم عن قلة، فغلبوا عن كثرة، غلبوا وهم كثيرون، غلبهم عدوهم وكانوا 12,000، وكان العدو 3,500 رجل، ومع ذلك حصلت الهزيمة، ولكن النصر فيما بعد صار للمسلمين، ولهذا قال الله تعالى ولقد نصركم الله. نعم. ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت. نعم، لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم، فكانت النهاية ولله الحمد للمسلمين. المهم أن في هذه الكارثة صار بعض الناس يعتمدون على الأسباب الحسية الظاهرة، ولكن من الناس من اعتمد على الله وجعل هذه الأسباب مجرد أسباب قد تنفع وقد لا تنفع. ونحن نعلم أن من الأسباب ما ينفع ومن الأسباب ما لا ينفع، ومن الأمور ما ينفع فيها ما لا يخطر بالبال على أنه سبب. فإن إبراهيم عليه الصلاة والسلام ألقي في النار، والنار كما نعلم حارة مهلكة، فقال الله لها كوني بردا وسلاما على إبراهيم، فكانت بردا وسلاما عليه، لم يهلك بها ولم تضره، فكانت بردا وسلاما على إبراهيم. وبهذا نعرف أنه لا يجوز للإنسان أن يعتمد على الأسباب الحسية الظاهرة، بل يعتمد على الله ويفعل الأسباب التي أذن الله تعالى فيها. طيب، على كل حال الحقيقة لو بقينا طويلا لوجدنا مسائل كثيرة أو فوائد كثيرة في هذه الكارثة، منها ما يكون له وجهة نظر قوية، ومنها ما يكون له وجهة نظر وسط، ومنها ما يكون له وجهة نظر ضعيفة، ومنها ما لا يكون له وجه نظر. لكن على كل حال كلما تأمل الإنسان هذه القضية وجد أنه يجب أن نتخذ منها عبرة، لا بالنسبة للشعوب والرعية يرجعون إلى الله ويعلمون أن النصر من عند الله، وأنه لا نصر إلا بالتمسك بكتاب الله. والثاني من جهة الولاة أن يراجعوا الأمر وأن ينظروا في كل ما يتعلق بشؤون الناس حتى يقوموا الناس على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا في القول والعمل والعقيدة. فأرى أن هذه الكارثة يجب أن تكون درسا، لا أن نستنتج الفوائد الحاصلة بها فقط، بل ونجعل منها عبرة نصلح بها ما عسى أن يكون فاسدا في أعمالنا، حتى نستفيد منها الفائدة الكبرى، وألا نرجع إلى ما كان سببا لهذه الكارثة. نعم.